وحمد الله هل وجب على من سمعه أن يرد عليه؟ سؤال حسن، واجب، وليس كالسلام يجزئ واحد، ليس كالسلام يجزئ واحد. ممكن أن يجزئ من السلام إذا سلم علينا أحد السلام عليكم، واحد منا يقول وعليكم السلام، لكن العباس حق على من سمعه أن يشمته، حق علينا كلنا أننا نشمته إذا قال الحمد لله